السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غندوي فيه اليوم على القرعة ديال كاس العرب بخصوص الوداد والرجاء، المجموعات اللي جاو فيهم. فيديو الجاي غنديرو القرعة ديال الجيش الملكي، حيت باقي عنده الدور الاول وغيلعب باللي غيدوز لدور المجموعات. غنشوفوا المجموعة اللي غيجي فيها. بالنسبة للمجموعة ديال الوداد الاخوان، كما كنشوفوا قدامنا عندنا الوداد وعندنا السد القطري وعندنا فريق مازال غيتأهل من الدور الاول، وعندنا كذلك الهلال السعودي يلعب مع الوداد في كأس العالم للأندية. كنشوفها مجموعة صعبة للوداد ومن أصعب المجموعات، وكنتمناو التوفيق للوداد. دابا الإخوان غادي نشوفوا المجموعة اللي جا فيها فريق الرجاء الرياضي. بالنسبة للمجموعة ديال الرجاء فمن طبيعة الحال كاين الرجاء الرياضي وكذلك شباب بلوزداد، ومازال فريقين اللي غيتضافوا لهاد المجموعة غادي يتأهلوا من الدور الأول، لأن الرجاء والوداد معفيين من الدور الأول. كنتمناو التوفيق للرجاء الرياضي وكذلك الوداد البيضاوي الرياضي، باش يوصلوا لشي مستوى في هذا الكاس ويتلاقاو في شي ماتش ويعطونا شي ماتش، شي ديربي قوي كما الديربي اللي داز في 2019. وان شاء الله هادشي كنتمناو، ونتمنى منكم شي j'aime الفيديو وشي اشتراك طبعا الا استفدتوا منه. و une fois يتزادوا الفروق اللي باقيين راه غادي ندير لكم فيديو اخر حتى هو، نشوف الفريق اللي غيتزاد في المجموعة ديال الوداد والفريقين اللي غيتزادوا في المجموعة ديال الرجاء.